مرحبا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. مثل ما تدرون عشقي لفيتامين سي، وعندي فيديو كامل حاكي بيها عن فيتامين سي من ماركة ديسار، وسعرها مثل ما تعرفون كلش مناسبة وتنطي نضارة ولمعة كلش حلوة للبشرة. لكن هالمرة بعد فترة كلش هواية قلت خلي اشتري فيتامين سي من ماركة صدر، وابو المحل كلش مدح بيه، فقلت ليش لا، خلي اغير واجرب، وراح استخدمها فترة ورا فترة. راح اقول لكم رأيي بكل صراحة عن فيتامين سي من ماركة صدر. نشوف منو راح يفوز، فيتامين سي من ماركة صدر راح تفوز على فيتامين سي من ماركة ديسار، او فيتامين سي من ماركة ديسار راح تفوز على فيتامين سي من ماركة سادور. طبعا اسعارهم تقريبا متقاربة. اني اخذت فيتامين سي من سادور ب8000 دينار، وراح اجربها اشوف هل تنطي نفس نتيجة فيتامين سي من ماركة ديسار. انتظروني بعد فترة من استخدمها، وراح انزل فيديو خاص عن فيتامين سي من ماركة سادور.